بغيت نخبركم ان هذا الفيديو ديالي غادي يكون اخر فيديو في القناه بالنسبه لليوتيوب والاسرار ديالو والتساؤلات اللي كتطرح بالنسبه للقنوات المبتدئه. هذا ماشي المحتوى ديال قناتي، انا فقط كنت بغيت نساعدكم لان البدايه صعيبه بالنسبه للمجال ديال اليوتيوب، ونتمنى نكون انني فدتكم في بزاف ديال الحوايج. تابعوا الفيديو للاخر، غادي يفيدكم بزاف. السلام عليكم، فيديو جديد بالنسبه للمتتبعين اللي عندي في القناه، لانه اكثريتكم عندهم قنوات وبادين في مجال ديال اليوتيوب، وبغيت نعطيكم بعض نصائح. الفكره باش توصل لديك 4000 ساعه بطريقه اللي هي سهله، ما غادي يعاونك فيها حتى واحد، غتعاون راسك براسك. غنعطيكم واحد الحيله، يعني نقدر نقولوا لها خدعه او حيله لكنها قانونيه. خليكم مع الفيديو باش تفهموا اكثر. قبل ما نبداو الفيديو، الناس اللي جداد اول مره كيشاهدوني هنايا، بغيت نقول لكم انه كاين في قناتي فيديوهات سابقه على مجال اليوتيوب. هضرنا فيديو على فكره ذكيه لزياده عدد المشتركين في القناه ديالك، موضوع ديال كوبا، الموضوع العام ديال 2020. هضرنا على طريقه تفعيل الكوبي رايت اللي هي حقوق النشر والطبع لقناتك باش ما تسرقش ليك فيديوهات. هضرنا كذلك على تصميم الصوره المصغره الا كنتي كتستعمل الهاتف فقط. غادي نخلي لكم هاد الفيديوهات كاملين في صندوق الوصف او في اول تعليق، ضروري انكم تمشيو تشاهدوهم. ونبداو الفيديو ديالنا. بزاف منكم كيطرحوا التساؤل ديال كيفاش نجمع 4000 ساعه و1000 مشترك. من ناحيه 1000 مشترك فهي بسيطه، 4000 ساعه صراحه واحد العائق كبير عند بزاف المبتدئين في اليوتيوب، وما نكذبش عليكم شي حاجه راه صعيبه ماشي سهله. ما غاديش تخيلوا الا قلت لكم ان 4000 ساعه جمعتها من فيديو واحد فقط. هذا الموضوع غنخليه لكم حتى هو في الرابط، دخلوا اتفرجوا في ذاك الفيديو غادي تستافدوا منه كذلك. اوكي، بعيد على ان فيديو واحد يجيب لك 4000 ساعه، يعني نادرا الا كان معك الزهر طبعا. فغنعطيكم واحد الطريقه اللي ممكن انه تساعدوا راسكم براسكم، ما كاينش اللي غادي يعاونكم، وما غاديش تحتاجوا انه شي حد يشاهد الفيديوهات ديالكم. هاد الطريقه اللي غادي نعطيكم طريقه اللي هي قانونيه وما غاديش تخافوا منها من والو، يعني من حيث ان اليوتيوب غادي يعطيكم مخالفات او انه غادي يرفض تفعيل القناه ديالكم، فهاد الشيء ما كاينش لانها طريقه قانونيه جدا. جوج ديال الطرق بالنسبه للقنوات اللي هي عاد باديه، يلا فتحت القناه ديالها وباغا تجمع بسرعه 4000 ساعه وما عندهاش فيديوهات على القناه ديالها، يعني عندها فيديوهات اللي قليله بزاف. وغادي نعطيكم طريقه ثانيه كتخص الناس اللي باديه ديجا في اليوتيوب شحال وعندها يعني عندها مشتركين لكن المشاهدات قليل، يعني العدد ديال الساعات باقي ما وصلش ل 4000 ساعه. شوفوا باش تفهموا مزيان غادي ندوزو للتطبيق. غادي نبداو مع الناس اللي ما عندهمش مشتركين بزاف في القناه. غادي نخلي لكم هنا كلشي واضح، غادي تتبعوا معايا مزيان. غادي تدخلوا اليوتيوب، غادي تكتبوا مثلا موسيقى هادئه تريح اعصابك. مثال موسيقى، يعني الكونسيبت شنو هو؟ غادي ناخذوا خاصنا فيديو ديال مثلا واحد الموسيقى ولا ديال مثلا ديسان انيمي، مهم شي حاجه اللي تكون طويله، يعني فيديو اللي كيكون فيه مده المشاهده ديالو كبيره. بحالاش مثلا تبعوا معايا طانا في البحث بزاف ديال الفيديوهات، لكن دققوا معايا مزيان، فيديوهات اللي المده ديالها كبيره بزاف طويله، 10 ساعات، 8 ساعات، ساعه ونصف، ساعه، كاين اللي فيها 5 ساعات، 10 ساعات. هما الفيديوهات اللي حنا محتاجينهم. من بعد غنشرح لكم علاش، تبعوا معايا حتى الاخير باش تفهموا. ملي درنا هاد الخطوه حنا علاش كنقلبوا اننا ناخذ فيديو يكون المده ديالو طويله لكن ما تكونش عنده كوبي رايت، يعني ملي حنا نلوحوه على القناه ديالنا ما تجيناش واحد المخالفه من اداره اليوتيوب. كيفاش؟ غادي نمشيو لهنا لهاد الخانه اللي كاينه الفوق على اليمين، هذا كيتسمى الفلتراج دو ريشيرش، كنت وريتو لكم فيديو سابق. غادي نكليكيو على هاد الخانه ديال كرياتيف كومن، غادي نديرو ابليكي. علاش؟ هنا غادي يعطينا يعني غادي يفلتري لينا غير الفيديوهات اللي ما فيهاش حقوق النشر والطبع، نقدروا نستعملوها بدون اي مخالفه بدون اي مشكل. فهنا غادي تختاروا اي فيديو نتوما باغيين يكون 10 ساعات او 5 ساعات، غادي تحملوه وغادي تديروا له واحد المونتاج اللي هو خفيف. علاش؟ ديروا ليه مثلا طول الفيديو بحال هكا. شنو ديروا له نتوما؟ يعني غادي تحاولوا انكم تحيدوا واحد المقاطع، مثلا غتحيدوا من هنا واحد 2 ديال الثواني ولا 5 ثواني،
غدوزو هنا تحيدوا واحد 5 ثواني، دوزو هنا تحيدوا واحد 30 ثانيه مثلا. علاش؟ باش اليوتيوب ما يقدرش يتعرف عليه على انه فيديو سابق لقناه اخرى. هذه فكره احتياطيه فقط، هو اصلا الفيديو راه ما عندوش كوبي رايت ديالو، يعني كنزيدو نتاكدوا انه ما غاديش يكون شي حاجه اللي غادي تضر القناه ديالنا. غادي تقولوا لي علاش غادي ناخذوا حنا هذا الفيديو نحطوه في القناه ديالنا. اوكي، هذا الفيديو اللي المده ديالو مثلا 10 ديال الساعات حطيتيه في القناه ديالك، حنا قلنا انه ما غاديش يساعدك شي واحد في المشاهده ديال الفيديوهات ديالك باش تحصل على 4000 ساعه. يعني خلينا من المتابعين والمشتركين يشاهدوا الفيديوهات ديالنا، حنا لحد الساعه ما محتاجينش اليوم. تقدر تنشا واحد الجيميل واحد اخر، تقدر تنشا 5 ديال الجيميل، 10 ديال الجيميل، او انك تستعمل الهاتف ديال الاقارب ديالك اللي معاك في البيت. يعني حتى هما غادي يكونوا داخلين دي جيميل مختلفين. الفكره انهم كاملين غادي يشاهدوا هذا الفيديو اللي انت نزلتيه. هذا الفيديو كيتضمن 10 ديال الساعات، يعني تخيل لو انك نتايا بوحدك تفرجتي فيه، هي الفكره ماشي انك تفرج فيه، ديجا هو غادي يكون ممل وطويل. تخليه في الليل مثلا، يعني الوقت اللي تكون انت مثلا ناعس بالليل ما محتاجش الهاتف ديالك، غادي تشعل داك الفيديو، غتخليه مطلوق الليل كامل يعني حتى الصباح. ف10 ساعات كامله غادي تدوز، ها انت ربحتي 10 ساعات في ليله واحده وبوحدك من تليفونك فقط ومن جيميل واحد. اما بالك اذا استعملتي جيميل واحد اخر وثالث ورابع وخامس، او استعملتي الهاتف ديال صاحبك او الهاتف ديال باك او الهاتف ديال الزوج ديالك او الزوجه ديالك او الاطفال ديالكم او الطابلت، اي حاجه غادي تجبد داك الفيديو وغادي تخليه بالليل كامل ديك 10 سوايع. عرفتي شحال ديال السوايع غادي تجمعوا بوحدك، ما تحتاج حتى شي مشاهدين. غادي نوضحوا دابا الفكره ديال الناس اللي عندها مشتركين ديال 2000 3000 4000 وعندها فيديوهات لايحه في القناه ديالها. الفكره قريبه بزاف من الفكره الاولى. عوض ما انك تاخذ في الغوشيرش في البحث ديال اليوتيوب وتاخذ فيديو وديروا الفلتراج ويكون ما فيش كوبي رايت وتنزلوا ديروا المونتاج وتلوحوا في القناه ديالك ودير بحال هاد الطريقه اللي وريتكم، ما كاينلاش. انت كقناه اللي هي عندها مشتركين وعندها فيديوهات في القناه ديالها، شنو غادي دير؟ غادي تجمع دوك الفيديوهات كاملين اللي انت لحتي في القناه ديالك. يعني مثلا تقدر تكون لحتي في الفيديو الاول 10 دقائق، الفيديو الثاني 6 دقائق، الفيديو الثالث 7 دقائق، يعني غادي يكون عندك واحد الفيديوهات اللي فيهم واحد المده لا باس بها. شنو غدير ليها؟ غادي تجمعها كامله، غتحطها في المونتاج، غتحط الفيديو الاول الفيديو الثاني الفيديو الثالث متصلين مع بعضياتهم. لكن شنو غادي تلعب في المونتاج؟ غادي تلعب على دوك الفيديوهات باش عاوتاني غنقولوا انكم كتفاداو اي مشكل او اي مخالفه في اليوتيوب. حنا هادشي راه ما فيش مشكل ولا مخالفه، ولكن باش كنزيدوا اننا نحيدوا داك الخطر، ولا باش نحيدوا داك الشك ديالنا. شنو غادي ديروا؟ غتحطوهم في المونتاج، غتحيدوا منهم بعض المقاطع اللي ضروري كتكون شي مقاطع يعني ما محتاجينش ليها في داك الفيديو. مثلا الفيديو الاول نقدروا نحيدوا منه واحد 2 دقائق من المقدمه، مثلا نحيدوا منه 4 دقائق في الوسط او 3 دقائق في الاخير. كندوزوا الفيديو الثاني حتى هو كذلك كنقطعوا منه واحد المقطع، كندوزوا الفيديو الثالث نحيدوا منه واحد المقاطع، وهكذا حتى كنكونوا واحد فيديو واحد يقدر يجمع لينا حتى لساعه ساعتين 4 سوايع 5 سوايع، وحنا يعني ديجا عاودنا له المونتاج ديالو. كذلك هذا الفيديو راه ديالنا، يعني ديال القناه ديالنا، ما واخدينه من حتى شي قناه اخرى، يعني ما عندوش حتى شي مشكل في الحقوق ديال نشر الطبع، فهو ديال القناه ديالنا. فهذه فكره باش انكم تجمعوا الفيديوهات كاملين ديالكم وتعاودوا تحطوها في القناه ديالكم. وكذلك حتى نتوما الا ما عاونوكمش المشاهدين ديالكم باش يتفرجوا في هاد 5 ساعات اللي نتوما حطيتو ديجا ديال فيديوهاتكم، ممكن انكم نتوما اللي تعاونوا راسكم بانكم تشاهدوا هاد الفيديو اللي حطيتو، يشاهدوه الاقارب ديالكم، وبهكذا غادي تجمعوا عدد الساعات اللي هي كثيره في ضرب وجيز. يعني تقريبا راه غير في نهار واحد تقدروا تجمعوا حتى 50 ساعه وبوحدكم، ما يعاونكم حتى شي واحد. وبلا ما نكثر عليكم الهضره بزاف، هنا نكون وصلنا الفيديو ديالنا، نتمنى نكون نفعتكم وفدتكم بزاف في هذه المواضيع ديال اليوتيوب. بغيت نقول لكم ما عرفتش هذا ماشي المحتوى ديال القناه ديالي، ما نعرف الا خليتوا ليا تعاليق ولا حفزتوني نقدر نكمل في هذا المحتوى، وعلاش لا. وتهلاو في راسكم، السلام عليكم، فيديو جاي ان شاء الله.